عاطف عاطف شوفي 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 عاطف هيك مرة تعال هون شوفي بدي احكي معك على انفراس مشان الحبوب اللي وقعوا منك امبارح اخذتي وجهي وكترتي انت عن شو عم تحكي الحبة الزرقاء اللي عليها فراشة وفهمي قد بالدواء شو بيعرفيك شو في بالادوية انت من امتى بتعرفي بالادوية ليك ليك لا تعصب امبارح والله بدون قصدي لقيت وحدة بجيبتي بطنا قصدك يا كذابة يا حرامية هلا فرجيك شو حامل فيك هلا فرجيك هذا الدرك هذا الدرك خليهم يجوا يلموك يسحبوك مثل الكلبة ادد الله يخليك سلمنا والله بتخدمني بس انا كماني راح اقول لهم عن الحبة الزرقاء اللي اخذتها منك لعليا فراشها ومين راح يصدقوا الشحادة ولا الصيدلانة ايه بس لما يفتشوا راح يعرفوا انه ما كذب حاجة عاد طيب طيب طورين اليوم عشية هون بنحكي بالليل ايها من الاول يا عيني يلا هشتغل روحي روحي بسرعة ما بتجوا غير بالرص